سميتي زبيده المخ، ام ديال السعديه الفهيم، اللي تغيبات لي نهار الاثنين مع 9 ديال الليل. ما عرفتها واش مشات بخاطرها ولا مشات مع شي حد. راني من نهار الاثنين ما كليت ما شربت. الا سد على بنتي شي حد ديرها لي، الله يرحم لي الوالدين. ولا بنتي كاينه عند شي حد وشافها وعرفها فين كاينه يجيبني. راني ساكنة حدا ال marché في شارع ابراهيم بوعبيد. راني ما عرفت بنتي واش حيه ولا ميته، الله يرحم لكم الوالدين. راني ما تناكل ما تنشرب ما تنعس، رباتي يقلب ولا تنقلب. الا خافت في شي ميضه غير شي ما خافت حتى شي حاجة، ما غيضربها حد ما غيقول لها حد. ولا كاينه مع شي حد يجي يرخيها تجي، ما خافت حتى شي حاجة، تجي اللي غير تبرد لي قلبي. واللي شافها الله يرحم لكم الوالدين، الله يعمر ربي يخلي لكم وليداتكم. مع 9 ديال الليل صيفطنا تجيب شي حوايج من السطح، جابت السروال، قلت لها رجعي للتقاشر. ملي رجعات ما بقى، هي مشات لديك الدار باش تجيب التقاشر حدانا النيت، وهما اللي الدار ما كاينينش. ملي شوية وانا مشيت تنصوني تندق البنت ما بقاش رجعت، تنصوني تندق هما اصلا ما كاينينش. ملي تنصوني تندق البنت ما كايناش تماك، تسنينا 10 11 ما كايناش البنت. فاش جاو قلنا لهم، قالوا لنا لا ما شفناش، حنا اصلا كنا خارجين. صافي ديك الساعة عقنا بالبنت بان ما كاينه، خرجنا تنقلبوا، مشينا لل commissariat درنا déclaration، قلبنا، مشينا للبحر، مشينا للكوشطه. 5 ديال الصباح حنا يلاه دخلنا للدار، 7 تاع الصباح خرجنا تاني. راه من ذاك النهار وحنا تنجري وما شتنا النعاس ما شتنا ماكله والو والو وليدي والو. اللي الناس بغا يحمقونا، اللي قلنا راه في الوكالة، اللي قلنا في النهضة، اللي قال لنا شي حاجة تنمشي نجري. والله يرحم لكم الوالدين، الله يعمر ربي يحن قلوبكم. اللي شاف هاد البنت ولا اللي عرفها فين كاينه، الله يرحم لكم الوالدين يجي يعلمنا ولا يعلم البوليس. الله يرحم لكم الوالدين، راه كلشي تيقلب. الله يجازيكم بخير. اللي عنده بنتي الله يرحم الوالدين، راه هذيك البنية اللي عندي تنترجى في الدنيا. الله يرحم لكم الوالدين. لما تشوفوا من حالي، شوفوا من حالي. الله يجازيكم بخير. راه شوفوا بنتي مشينا عند البوليس، درنا déclaration، درنا recherche، البوليس تيقلب حنا تنقلبو. ما يمكنش بنتي تمشي بخاطرها، يمكن سد عليها شي حد. انا ما تنعس تنقول بنتي ما شرحهاش، بنتي مقتوله، بنتي واش نيت عايشه ولا ما عايشه، وسد عليها شي حد. مشينا عند صحاباتها اللي قلتي لها تتقول لك السعديه لا ما تنشوفهاش، ما تتهضر مع حتى واحد، ما تتمشي مع حتى واحد. اللي ورتي تصورتها يقول لك تتمشي بوحدها وتجي بوحدها. بغينا نحماق وصافي، بغينا نحماق. باها قال لك غير لقاها ما نقيسها ما ندير لها حتى شي حاجة، على ربي غير ترجع، على ربي غير ترجع وتتقرا مزيان ومهليين فيها، ما خصها حتى شي حاجة. يعني بنتي اش خرجها من الدار يدان شي حاجة اللي خرجتها، شي حاجة، شي حد اللي شدها ولا سد عليها ولا الله عالم. انا وصلتني الخبر من طرف اصدقاء ديالي الزميلات ديالي، قالوا لي ان السعديه اختفت وهذه، وما كنتش عارفه بان السعديه اللي كنعرف انها اختفت. ومن بعد ما شفت ام ديالها في الادارة سولتها، قالت لي راه فعلا السعديه اختفت وما عرفناش السبب الاختفاء ديالها. وتما تاكدت بان السعديه فعلا اختفت، وكلنا باقيين حايرين بان ما عرفناش السبب ديال الاختفاء ديالها، وعلاش اختفت وعلاش خلات ام ديالها بحال هكا مشوشة عليها. علاقتها عادية، كانت كتحب الدراسة ديالتها، كانت كتحب جميع البنات، كانت ضحوكيه نشوطيه مع كاع جميع الزميلات ديالها، يعني كانت علاقتها مع الانسان عادي، مع كل الزميلات ديالها عادية.